قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. والله بكل شيء عليم. والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. يمنون
بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم إن الله يعلم غيب السماوات والأرض إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد. ما شاء الله. بارك الله في عمرك وفي صوتك. تبارك الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. الله ما شاء الله. والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد. ما شاء الله. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. ما شاء الله يا أستاذ. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجل بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. أفلم ينظروا
كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين ما شاء الله ما شاء الله. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله